هي الحلقة الدموية تاع l'équipe nationale. TV تمشي ياو. تمشي. شوف لي l'attaché في sac à dos activé. ها يا خو.